توتوريال 8 راح يتكلم عن الاوبريتور اوفرلودنج. الاوبريتور شنو هم الاوبريتور؟ اللي هم بلس، ماينس، ضرب، قسمة، بلس بلس، ماينس ماينس، بلس ايكوال. هذول الاوبريتورز. ليش ابي اسوي عليهم اوفرلودنج؟ ليش ابي ارجع اعيد تعريفهم؟ نفرض ان انا عندي كلاس اسمه فيك، وعندي v1 v2 و v3. يصير اقول v3 equal v1 plus v2 كذي مني والطريق؟ لا، ما يصير. ليش؟ لان الكومبايلر ما راح يفهم شنو يعني plus object. عندي هذا object وهذا object. الكومبايلر احنا ندري ان الاوبجكت ممكن يكون فيه multiple variable، ممكن يكون فيه x y z. ممكن الاكس تكون integer، ممكن الواي تكون دبل، ممكن الواي، ممكن الزد تكون كاركتر، صح؟ فلما اقول له انا v1 plus v2 الكومبايلر مني والطريق ما راح يعرف. راح يعرف البيسك ثينج، يعني يعرف انه يجمع لي two integers مع بعض. لما اقول له مثلا int x equal 5 y equal 6 مثلا، اقدر اقول له، وعندي مثلا integer هم بعد z، اقدر اقول له z equal x plus y. راح يجمع القيم 6 و5 ويقوم يسيفها بالزد. انتجرز عاديين ماكو مشكلة. بس اوبجكت لا، الاوبجكت ممكن يكون فيه وايد اشياء داخل، فلازم ارجع اعيد تعريف، او اني ادزها على فانكشن يسوي لي العمليات اللي انا ابيها ويرجع لي القيمة. هذا كلام مختصر، خلينا نحل ونطبق احسن. عندي كلاس اسمه vic، في x و y private by default، وفي عندي هني constructor حق default values، في عندي هني constructor حق parameterized، يعني تاخذ القيم بارامتر. هذا احنا الكلام عارفينه. وعندي هني هذه print vic تطبع قيم x و y، وعندي هذه function member function اسمها sub vic. هذا الثنتين هم member function. خلينا نشوف شنو فيها السب vic. شو تسوي؟ sub vic تستقبل object as a parameter، وفي اكو داخلها معرف هم بعد object، ويسوي شوية عمليات ويرجع لي القيمة الجديدة. خلينا نحل. عندي object اسمه v1، نستخدم البارامترايزد constructor. اتوقع خلاص تعودنا على هالسالفة يعني. سيف الواحد بالA والواحد بالB، قال لي يسيف للA بالX صارت 1، وسيف للB بالY صارت 1. نفس الشيء الV2 X و Y هم بعد راح يستخدم البارامترايزد constructor. هالمرة الA صار فيها 2 والB صار فيها 2، سيف للA بالX وسيف لي الB بالY. سوري 2 هذه. تمام. وعرف لي بعد object اسمه v3 راح يستخدم الديفولت constructor أصفار. تمام. قال لي v3 equal v1.subvic. شنو يعني v1.subvic هذه؟ يعني راح يستدعي الممبر فانكشن اللي اسمه subvic عن طريق الاوبجكت v1 ودز وياها v2. زين، هذا call by value. شلون عرفنا انه call by value؟ ماكو reference هني. خذ v2، خذ نسخة من v2 وقام سيفها بالv. شنو فيها v2؟ 2 و2. تمام. v1 هني هو البوينتر،
هو this pointer لأنه هو اللي مستدعي الفانكشن. تمام. فعندي هني v2 إن وخذت راحت بالv، ولا ننسى إن أنا عندي هني this pointer يأشر لي على v1. فلما أقول x خالية أنا أقصد فيها v1. تمام. لما أقول v.x هني أقصد فيها القيم هذه v.y اللي سوري القيمة هذه، v.x اللي هي هذه. تمام. عرف لي object اسمه result أو ريس اللي هي مختصر result، فيها x و y، راح يشتغل مع الديفولت constructor أصفار. قال لي result.x يقصد فيها هذه، شنو يسيب لي فيها v.x. وين v.x اللي هي الاثنين minus x. هني نتكلم عن this pointer احنا قلنا يأشر على المرة على منو؟ على v1. v1 شنو فيها؟ الx v1 فيها 1. 2 minus 1 equal 1 وسيب لي اياها بالresult.x. هذه صارت 1. نفس الشيء result.y v.y شنو فيها v.y؟ فيها 2 minus y اللي هي this pointer عن v1. شنو فيها y v1؟ 1. 2 minus 1 1. قال لي return result. return لوين؟ سيفها v3. v3 شنو صار فيها الحين؟ destroyed. خلص الستيتمنت. قال لي v3.printvic. خذ ال v3 printvic. وين نروح هني cout x كوما y بالنسبة لل v3 لأن ال v3 هو اللي مستدعيها. طب هي قال لي v3 مرة ثانية بس هالمرة v2.subvic. ال v2 هي اللي مستدعية الفانكشن، معناها هي البوينتر، وال v1 call by value. صار عندي ال v x و y فيها قيم منه هالمرة ال v1 اللي هي 1 و1. قلنا ال v2 وهو البوينتر، وال v خذ قيم ال v1. عرف لي object اسمه result x y كوبي ما ادري اسف ال default constructor اصفار. قال لي result.x اللي هو هذا equal v.x minus ال x. احنا قلنا ال x pointer على منو؟ على ال v2. ال v2 شنو فيها بال x؟ 2. 1 minus 2 وسيبها بالresult.x minus 1. قال لي result.y يقصد فيها هذه v.y اللي يقصد فيها هذه minus y اللي هي البوينتر عن ال v2 يقصد فيها هذه. فصارت 1 minus 2. 1 minus 2 وسيبها بالresult.y. 1 minus 2 وسيبها بالresult.y صارت minus 1. قال لي رجع لي الريزلت سيبها بالv3. الريزلت شنو فيها؟ صار فيها minus 1 minus 1 destroyed. قال لي بعدين v3.printvic. خذ ال v3 وراح حق الprintvic. شنو فيها الprintvic؟ اطبع لي قيم x و y minus 1 minus 1.
خلص الكود. سؤال ثاني، عندي كلاس اسمه vic في x و y private by default. في عندي constructor حق ال default values و constructor ياخذ 2 parameter سيف لي ال a بال x وال b بال y. في عندي print vic، وعندي هني operator overloading اللي هي operator plus. خلينا نشوف شو تسوي، وهذا ال definition مالها. يلا مرة يصير سهل. اوكي، عندي object 3 objects من نوع vic، عرف لي اياهم. object 1 راح يروح ينادي ال parameterized constructor سيف في 1 و 2. object 2 نفس الشيء x و y صار في 10 و 20. object 3 راح ينادي ال default constructor أصفار. تمام، هالمرة قال لي object 1 plus object 2 سيب لي اياها ب object 3. احنا مساعة قلنا ما يصير اسوي v1 plus v2 صح، بس الحين يصير. ليش؟ لانه هو اعاد تعريف البلس. اعاد تعريف البلس بحيث انه يعني سوى definition بحيث انها تتوافق مع الاوبجكت. تمام، هالستيتمنت هذا يوافق شنو من اللي احنا شفناه مساعة؟ object 1 dot operator plus object 2. منو راح يكون البوينتر ومنو راح يكون البارامتر؟ الاوبجكت 2 راح يندز هني، والاوبجكت 1 هو البوينتر. فكأنها هني صايرة هذه الاوبجكت 2 هذه اللي هي الارجيومنت اللي راح تندز، وهذا البوينتر كأنه يعادل كذي نسويها كذي. اوكي، فالطرف اليسار من البلس هو البوينتر، والطرف اليمين هو اللي راح يندز call by value. هذا نسخة من الأوبجكت 2 سماها OP2. الأوبجكت 2 شنو فيها؟ 10 و20. عرف لي vic object اسمه temp، راح يشتغل عند default constructor x و y أصفار. قال لي temp x temp.x يقصد فيها هذه equal x يقصد منو؟ يقصد البوينتر هني احنا قلنا يشير على منو؟ على الاوبجكت 1 الطرف اليسار البلس. تمام، شنو فيه الاوبجكت 1؟ بالاكس فيها 1 op2.x 10 1 بلس 10 11 سيفها بالtemp x صارت 11. هني temp.y equal y اللي هو يقصد فيها الاوبجكت 1 y بالاوبجكت 1 this pointer this y اللي هي 2 plus op2.y 20 20 بلس 2 22 سيفها بالtemp y صارت 22. قال لي ارجع بالtemp وسيفها بالاوبجكت 3، فصار الاوبجكت 3 شنو فيها؟ 11 و 22 destroyed.
قال لي object1 دوت printvic طبع لي x y object1 1 و 2 نفس الشيء حق الobject 2 10 20 ونفس الشيء حق الobject 3 11 22. السؤال الثالث عندي كلاس اسمه vic xy by default constructor parameterized constructor default في أصفار البارامترايزد يسيب لي ال A بال X وال B بال Y وفي عندي print vic يطبع القيم وعندي operator overloading. يلا المين عرف لي object اللي هو obg1 في x و y راح يستخدم البارامترايزد constructor سيف لي 1 و 2. عندي object 2 سيف لي فيها 10 و 20 نفس الشيء 10 و 20 على البارامترايزد constructor و object 3 ماكو مكان default constructor أصفار. تمام. object 1 plus object 2 احنا قلنا هذا الستيتمنت يقابله الستيتمنت هذا object 1 dot operator plus ودز الobject 2 فراح يكون الobject 2 الطرف اليمين هو الارجيومنت اللي يندز يصير بارامتر الفانكشن والobject 1 هو البوينتر يعني x و y تشير للobject 1. صار في عندي هني vic op2 اللي هو خذ قيم الobject 2 نسوي السهم مرة ثانية خذ كوبي من الobject 2 تمام. داخل الفانكشن شنو قال لي x هني تمثل منو؟ تمثل الobject 1. ليش؟ لأن هي البوينتر. تمام. فكأنه قاعد يقول لي this x equal this x plus op2 dot x. تمام. الx اللي هي 1 مالت الobject 1 اللي هي this x plus ob2 dot x اللي هي 10 1 plus 10 11 سيب لي اياها بالthis x احنا قلنا تشير على منو؟ على object 1 صارت 11. الواي اللي هي this y equal this y plus op2 dot y this y فيها 2 و op2 dot y فيها 20 plus 2 اللي هي 22 ورجع سيب لي اياها بالthis y اللي هي هذه صارت 22. قال لي return this يعني return منو؟ يعني return الobject 1 قيم الobject 1 سيب لي اياها بobject 3 صارت 11 صارت 22. خلص الفانكشن destroyed. قال لي object 1 dot print vic ونفس الشيء حق الobject 2 ونفس الشيء حق الobject 3 يعني يطبع الاكس والواي حق كل وحدة راح تصير 11 22 10 20 11 22. السؤال الرابع عندي كلاس vic x و y فيه private by default عندي default constructor يعطي القيم اصفار عندي parameterized constructor
سيف لي ال A بالX وال B بالY print vic يطبع لي القيم و operator overloading اللي هو operator plus. نروح على المين. عندي object 1 x و y راح يسيف الواحد بالx والاثنين بالواي. وعندي object 2 x و y 10 بالx وال20 بالواي. وobject 3 x و y default أصفار. تمام. object 1 plus object 2 سيف لي اياها بobject 3. مثل ما قلنا يعادل object 1 dot operator plus وسيف واخذ معاها الاوبجكت 2. فمنو اللي راح يكون البارامتر ومنو اللي راح يكون البوينتر؟ الاوبجكت 1 هو البوينتر والاوبجكت 2 هو البارامتر. معناها this x او الاكس الخالية راح تكون تشير على الاوبجكت 1. هذا كوبي من الاوبجكت هذا كوبي من الاوبجكت 2 وخلاها بالفاريبل بالاوبجكت op2. اوبجكت 2 فيها 10 و20. تمام. قال لي op2.x اللي هي هذه equal x شنو فيها؟ تشير على الاوبجكت 1 فيها 1 plus op2.x اللي هي 10. 1 plus 10 11. سيفها بال op2.x. نفس الشيء الواي تشير على منو؟ على الاوبجكت 1 لأنها هي البوينتر. فأخذ الواي اللي هي 2 plus op2.y اللي هي 20. 20 plus 2 اللي هي 22. سيفها بال op2.y. قال لي return op2. سيفها بالاوبجكت 3. قال لي في object 1 print vic راح يطبع لي x y و op2 و op3. راح يصير 1 2 10 20 11 22. السؤال الخامس نفس الكلاس x و y private by default constructor أصفار. البارامترايز constructor يسيف ال A بالx وال B بالy. print vic يطبع x و y. وعندي operator overloading. على المين object 1 x y راح يستخدم البارامترايزد. راح يسيف 1 و 2. object 2 نفس الشيء. راح يسيف 10 و 20. object 3 default constructor فيها أصفار. قال لي object 1 plus object 2. خلاص عرفنا احنا هذه راح تروح هني. بس دير بالك هالمرة باي ريفرنس سوى لينك وياها. يعني اي تغيير يصير على ال op2 هني
اللي هي فيها 10 و20 راح يأثر على ال OP2 بالمين. والأوبجكت 1 احنا قلنا هو البوينتر. خلاص قال لي OP2 equal x اللي هي this x اللي هي تبع الأوبجكت 1 اللي هي 1 plus OP2 dot x OP2 dot x اللي هي هذه 10 plus 1 اللي هي 11 تصير 11 سيبها بال OP2 dot x هذه صارت 11. وبما أن هذه صارت 11 ال OP2 بالمين راح تصير 11 OP2 dot y equal y اللي هي تبع الأوبجكت 1 plus OP2 dot y اللي هي 20 plus 22 سيبها بال OP2 dot y صارت هاي 22. وبما أن هذه صارت 22 الأوبجكت 2 هي تصير 22. ليش؟ لأنها باي ريفرنس. قال لي رجع ال OP2 مسحتها قبل ماكو عنده. تمام موجودة. قال لي رجع ال OP2 وسيفها بالأوبجكت 3. OP2 شنو فيها؟ في 11 و22. قال لي object 1 print vic object 2 print vic object 3 print vic راح اطبعهم كلهم راح تصير 1 و2 11 22 11 22. السؤال السادس نفس الكلاس x و y private by default default constructor يعني يحط فيهم أصفار و parameterize constructor يسيب لي ال a بال x وال b بال y print vic يطبع القيم وهالمرة الoperator overloading الماينس. علمين object 1 في 1 و2 x و y 1 و2 على parameterized constructor و object 2 x و y نفس الشيء 10 و20 object 3 x و y راح يحط لي فيهم أصفار default constructor object 3 equal object 1 minus object 2 نفس الشيء. احنا قلنا الأوبجكت راح تكون تعادل هذه object 1 dot operator minus هذا الأوبجكت 2. فالأوبجكت 2 هي اللي راح تروح بارامتر على الفانكشن وأوبجكت 1 هي البوينتر. هذا الأوبجكت 2 هذا منها كوبي سماها OP2 الأوبجكت 2 فيها 10 و20 عرف لي اوبجكت اسمه temp في x و y راح يشتغل مع الديفولت كونستراكتور اصفار. تمام قال لي temp x يقصد فيها هذه temp x equal op2 دوت x اللي هي 10 minus x minus منو x اللي هي منو اللي هي this x يقصد فيها منو البوينتر على object 1 اللي مستدعي فهذه 1 فهذه راح تصير 10 minus 1 هي 9 والtemp y شو تساوي op2 دوت y اللي هي 20 minus ال y اللي هي this y اللي هي تشير على object 1 20 minus 2 اللي هي 18. قال لي return
temp وسيفها بالobject 3. حطيت عليها فصار عندي فيها 9 و18 destroyed. قال لي object 1 print vic و2 و3. السؤال السابع قال لي show the output of the following program if it contain an error explain it. يعني هذا البرنامج يمكن يكون فيه error يمكن ما يكون فيه error. اوكي، الكلاس نفس ما هو x و y private by default constructor أصفار والparameterized a بالx والb بالy وprint vic حق يطبع القيم، وهالمرة الoperator overloading حق المultiplication. تمام. علمين object 1 xy راح يستخدم parameterize، راح يسيف ال a بالx اللي هي 1 وهذا 2 و object 2 نفس الشيء x y راح يكون فيها 5 و5. خلاص قال لي see out هالمرة object 1 times object 2 يعادلها object 1 dot operator star object 2. منو اللي راح تندز؟ هذه راح تندز هني سماها op2 x و y. op2 فيها 5 و5 والثانية اللي هي البوينتر الاكس والواي راح تكون تشير على this x و this y راح تشير على الobject 1. هنشوف شو مداخل كل فانكشن اول وبعدين نتكلم. على طول الاوبريشن صارت مع الريتيرن. قال لي x، شنو الاكس؟ اللي هي this x اللي هي اقصد فيها الاوبجكت 1 اللي هي 1 times الستار اللي هي هذه multiplication op2.x. شنو فيها op2.x؟ 5 plus y اللي هي this y اللي هي 2 ضرب op2.y اللي هي 5. 1 ب5 فيها 5، 2 ب5 فيها 10، 10 بلس 5 15، توتال راح يكون هذا كله 15. وقال لي ريتيرن ال 15. سوي له سي اوت، ماكو ايرور، الامور طيبة عادي. سؤال ثامن نفس الشيء show the output if it contain an error explain it. نفس الكلاس عندي x y private by default default constructor أصفار يعني ليهم أصفار، والبارامترايز يسير لل a بالx والb بالy وبرنت، وفي عندي operator overloading مالت multiplication. اوكي، عندي object object 1 في 1 و 2 object object 2 x و y حق يعني فيها default values تستخدم default constructor أصفار. اوكي، قال لي object 2 equal 5 times object 1. يصير ليش error؟
تعالوا وياي شوية هني ابي اشوف الكول. هني قلنا اذا بيعادلها object1 dot operator star ومتزوز الاوبجكت 2. احنا كذي نستخدم يعني نستدعي الممبر فانكشن صح؟ لازم عن طريق اوبجكت صح؟ تعالوا خلينا نشوف هني شو يعادلها. شنو يعادلها هني؟ يصير كذي يصير استدعي member function عن طريق integer رقم، مو لازم يكون object هني. فشنو اقول له هني؟ I cannot call a member function using integer. او اذا كان الكلام هذا يمكن تخافون انه يكون غلط، تقدر تسوي له كذي 5 star object 1. هذا خطأ. الصح object 1 star 5. ليش صح؟ هنسويها. اذا كانت object 1 star 5 راح تكون object 1 dot operator star ودز الفايف راح تروح بارامتر ناطر ان هني يكون انتجر A راح يسيب فيها 5، فراح تمشي الامور هني. بس اذا كانت 5 star object 1 لا. السؤال التاسع نفس الشيء، قال لي show the output واذا فيها error explain it. زين، نفس الكلاس عندي xy private by default constructor parameterized constructor. هذه تعين اصفار، وهذه تحط الاي بالاكس والبي بالواي، والprint vic تطبع الاكس والواي. وعندي هني operator overloading مال المالتيبليكيشن، بس هالمرة friend شنو يعني non member function. non member function شنو يعني non member function وfriend function بنفس الوقت. شنو يعني؟ الفriend function عندها access على البرايفت داتا داخل الكلاس، بس هي مو member function، فراح يختلف الكول حقها. شلون نسوي كول حق non member function؟ عادي عن طريق اسم الفانكشن واقواس ادز البارامتر، وهذا الديفينيشن مالها. وخلنا نشتغل. والحين راح يبين، راح نتكلم. زين، وهذا عندي object 1 في x و y 1 2، وعندي object 2 x y فيها أصفار. قال لي object 2 equal 5 time object 1. هذه مقابلها راح يكون كذي. المقابلها بما انها non member function الاوفرلودنج الاوبريتور overloading non member function راح يكون مقابلها كذي. راح يكون مقابلها operator star اقواس ادز فيها الارجيومنت هذه اول وحدة، وهذه ثاني وحدة. 5 راح تروح تدور مقابلها، لقيتها vic error. شنو الايرور؟ argument must match parameter
list. يعني إذا كانت 5 star object 1 غلط، إذا كانت object 1 star 5 راح تكون الصح. خلينا نشوف الصح، شوف تضبط ولا ما تضبط. قلنا operator star، راح ندز الأوبجكت 1 في أول شي، و5 راح يروح الأوبجكت 1 يدور. أوكي مضبوط، راح يروح ال5 تلقى نفسها بالانتجار تمشي. جربوا سووا رن حتى على هذه، راح تضبط. أنا جربتها ضبطت. السؤال العاشر نفس الكلاس عندي xy private by default، في constructor default values أصفار، نفس الكلاس. عندي operator overloading مال multiplication friend non member function. يعني نشتغل ونشوف. عندي object one x و y، راح يشتغل parameterized constructor 1 و 2 object 2 x و y أصفار default constructor. زين، هنا قلنا بما ان الاوبريتور overloading هني non member function، فخلينا نشوف المقابل حق الكول هذا. operator star، نفتح قوس، هذه راح تكون اول argument، والخمسة راح تكون ثاني argument. راح نروح ناخذ الاوبجكت 1. نفس المشكلة error. obj يعني هذه غلط. صح انها تكون صح انها تكون 5 star obg 1، مقابلها راح يكون صايرة كذي operator star 5 object 1. راح ياخذ الخمسة، يلقى انتجر ناطرته، راح ياخذ الاوبجكت يروح يلقى الاوبجكت البارامتر اوبجكت. اوكي show the output، واذا في error explain it. نفس الكلاس x و y private by default، نفس الكونستراكتورز default حق تسوي فيها اصفار، والبارامترايز تسوي في الاي بالاكس والبي بالواي. في عندي void print vic تطبع الاكس والواي. وهذه الاوبريتور overloading عندي friend function يعني non member. خلينا نشتغل. xy 1 2 default constructor اصفار. قال لي object 2 equal object 1 time 5. اوكي، بما انها non member function، شلون راح هذا شنو يعادله operator star، راح ياخذ object 1 يخلي اول argument، وال5 ثاني argument. راح صعد فوق. اوكي مضبوط، سماها v. خذ كوبي من الاوبجكت 1 و 2، خذ ال5. اوكي مضبوط.
عندي انتجر A، هذه A فيها 5. تمام، الكول مضبوطة. لقيت في عندي هم بعد object result x و y راح يشتغل default constructor أصفر. اوكي، قال لي result.x equal a اللي هي 5 times v.x. v.x هذه اللي هي 1. 5 ب1 5 صارت هذه 5. result.y اللي هو هني equal a اللي هو 5 times v.y اللي هي 2. 5 في 2 10. قال لي رجع الريزلت وسيفها بالobject 2، صارت 5 و10. object 2 دوت printvic راح يطبع الx والy اللي هي 5 و10. ماكو error.